مشاهدين الفاس تي في داخل المغرب وخارج المغرب، اليوم خرجنا الشوارع ديال الدار البيضاء كما العاده نسولوا الناس على واحد المثل المغربي شعبي قح اللي هو راه راه. الا بغيتوا تعرفوا نص ديال المثل الاخر خليكم معنا بكل تواضع. ميكرو فريد يقول المثل، اليوم غنعطوك واحد نص مثل وتكمل النص الاخر بكل تواضع. راه راه والغوت وراه. شكون هو اللي الغوت وراه؟ هما من هاد المرشح اللي كيديروا المشاكل وكيعقبوا ورجعوا ثاني يبغيو يعاودوا، راه ما كيحشموش المرشحين، ما كيحشموش بكل تواضع. كيحشموش بكل، وكاينين اللي الله عمره دار، ولكن الاكثريه ديالهم راه مريقيه. كاينين اللي كيديروا البساله، كاينين اللي لا. كاينين الناس المزيانين باش لقاك اليوم لقاك غدا، وكاينين اللي فعل سالاتها راه موجوده، هذا هو اللي كاين. وما كاينش غير المرشح اللي لغوت وراه، كاينين شي وحدين عاوتاني لغوت وراه. كاينين، ومنهم مديرات مديرين مديرين كبار وداك الشيء، حتى هما نفس الطريقه، هذيك الطريقه ديالهم خلينا ليه وارثها ما كيعرف حتى شي واحد. تما مرايقيه بكل تواضع. مرايقيه باكثر من تواضع. عزيز عليهم المرقه. المرقه صافي دابا. باللحم ولا بالدجاج. خصنا نديروا الفيلات والفيرمات ولا بيس، حنا راه دابا كلنا ما بقيناش بغينا ناكلوا ونشربوا، المرقه راه ولات عاديه. ونقولوها فين ما بغيتي، فين ما بغيت بكل تواضع، بكل تواضع. تحياتي. ميكرو فريد يقول مثلا نعطيو الاخ نص ديال المثل وكملنا النص الاخر. راه راه والغوت وراه. شكون هذا اللي الغوت وراه؟ وشكون من غير مرشحين في الانتخابات والروينه اللي نايضه دابا هما اللي الغوت عليهم. وراه شكون اللي الغوت عليهم من غيرهم؟ هما اللي مدخلين البينكا وطالقين علينا الصاد. حنا طالقين عليكم بكل تواضع. ويا بزاف اخويا مرضونا في هذه البلاد اخويا. واش غتقول لهم من هذا المنبر؟ سيروا شنو نقول لكم، بيننا وبينكم الله سبحانه وتعالى، الله ياخذ فيكم الحق، ديشوا الفلوس كامله خليشوا ناتشاش في هذه البلاد. وعمرك عطيت الصوت شي مرشح؟ شاش غيدير بصوتي انا؟ هو طالع طالع بلي ولا بلا بيا، تماك غالط. المهم عمرك عطيتيه الصوت؟ وما عطيناهم لا صوت لا حتى وجه. واحد عطاونا باش نعطيوهم حنا. واحد البرنامج ديال الغنى قريب ان شاء الله، خلي صوتك باش تغني فيه بكل تواضع. داكشي اللي كاين الخو هادري. ميكرو فريد يقول المثال، غنعطيو لهاد الاخ نص ديال المثال ويكمل النص الاخر. راه راه الغوت وراه. الغوت وراه. الغوت وراه. شكون اللي دابا الغوت وراه؟ غيكون الشفار. الشفار اللي الغوت وراه. الشفار اللي خاول لك شي حاجه او عمرك تشبعتي شي شفار؟ مرارا. تبعتيهم بكل تواضع؟ كنت. ما دورتش مع شي دوره وجبد شي جنويه و... لا جنويه ما كايناش. دا شي تليفون وقلتي لي؟ دا تليفون وشديته. دا تليفون وما جبتي لي شي، قلتي لي راه تابعك نعطيك لي زيات والشارجور حتى هو. لا لا لا, لا بكل تواضع. لا شديتي بكل تواضع. شدينا وقدمنا قدمتيه بعدا. انا وشي اخوان. تحياتي ليك، تحياتي. ميكرو فريد يقول المثل، اليوم خرجنا الشوارع ديال الدار البيضاء كما العاده باش نسولوا على واحد المثل شعبي قح، غنعطيو لهذا الاخ نص ديال المثل ويكملنا النص الاخر. راه راه الغوت وراه. والغوت وراه. شكون اللي الغوت وراه؟ شكون هو؟ هذاك الشيء اللي شكون هو؟ ياك مثل انت اللي الغوت وراك. جيب جيب السكر، جيب الزيت، جيب الخضره. ايوا بحال هذاك الشيء بكل تواضع. بحال هذاك الشيء. انت قول لينا قر شكون اللي الغوت وراك؟ داك الشيء اللي بحال هذاك الشيء اللي بحال داك الشيء، هذاك الشيء بحال داك الشيء. المهم الغوت وراك وصافي. الغوت وراك صافي. ملي كتخرج من الدار كيكون الغوت وراك. هذاك الشيء اللي جيب لينا الدقيق، جيب هذه، جيب هذه، جيب بكل تواضع. صافي داك الشيء. اذا انت هو اللي الغوت وراك. تحياتي بكل تواضع. ميكرو فريد يقول المثل، خرجنا كما العاده الشوارع ديال الدار البيضاء باش نسولوا على واحد المثل مغربي شعبي قح اللي هو راه راه والغوت وراه. والغوت وراه. شكون اللي الغوت وراه في نظرك دابا؟ شكون اللي الغوت وراه دابا؟ شكون اللي دابا تابعوا غيتبعوا الغوت في هذا الشهر اللي جاي؟ ماشي المرشح. ما عرفتش دابا المرشح هو اللي تابعوا الغوت بكل تواضع. والله ما عرفتش. انت انتخبتي ولا باقا؟ لا انا ما انتخبتش. عطيتي لصوتك شي واحد ولا باقا؟ لا باقا ما عنديش. وحافظي عليه باش تمشي لواحد المسابقه ديال الغنى راه غيديروا هاد السيمانه ان شاء الله بكل تواضع.